للحسين عليه السلام على مصابيك جرى دمع وسايل وسايل وأبد غيرك فلا عندي. والله على مصابيك يا أبا عبد الله جرى الدمع وسايل وسايل وأبد غيرك فلا عندي. وسايل إذا منكر اجي حاسب وسايل وسايل أصيح حسين وين انغر علي يا صيح حسين وين انغر علي. لسان الحال زينب عليها السلام تخاطب حادر ضعن تقول له يا حادر ضعن ظل عليك ودناه ودنا يا حادي الضعن ظل عليك ودنا على احباب وتهو على احباب وتهو وهل ودنا صدق يمهم عود رد اردود ودنا وشم تراب ذيك يزكي فاطمة العليل عليها السلام لسان حالها تقول سلامي الهوى اللي هب ودلهم سلامي سلامي ويا الهوى اللي هب ودلهم ودلهم على احباب اللي بقلبي